بعد ما قدمنا الإطار القانوني والتاريخي لمسألة المفقودين والمخفيين قسراً بلبنان، رح ننتقل بهيدي الحصة لمرحلة ما بعد الحرب لفهم السياسي والحقوقي المرتبط بالتعامل مع الماضي، ورح ندرس الظروف يلي أدت إلى نهاية الحرب وبدء مرحلة الوصاية السورية والتطورات يلي رافقتها من تبني قانون العفو عام 1991 وحل الميليشيات، بالإضافة لإنشاء لجان التحقيق للكشف عن مصير المفقودين. كمان رح نتطرق لإشكالية التعامل مع الماضي وتحديات تطبيق العدالة الانتقالية بلبنان، بما في ذلك كشف مصير المفقودين والمخفيين قسراً. كيف انتهت الحرب؟ انتهت الحرب اللبنانية رسمياً ب 13 تشرين الأول 1990 بعد الهجوم يلي شنه الجيش السوري بدعم من حلفائه اللبنانية على المناطق يلي كانت تحت سيطرة الجنرال ميشيل عون رئيس الحكومة الانتقالية وقتها ورئيس الجمهورية اللي انتخب عام 2016. ليش عم نقول انتهت الحرب رسمياً؟ لأنه انتهاء الحرب أعلن مع انتهاء المواجهات العسكرية وبداية تطبيق اتفاق الطائف يلي وضع نهاية للحرب بعد قرار دولي وعربي بوضع حد للنزاع المسلح بلبنان. هيدا القرار اتخذ مع نهاية الحرب الباردة وانتصار المحور الغربي الليبرالي يلي بتترأسه الولايات المتحدة الأمريكية وسقوط الشيوعية بالاتحاد السوفيتي. بين أيلول وتشرين الأول 1989 رح يجتمع 63 نائب لبناني بمدينة الطائف بالمملكة العربية السعودية للتفاوض والوصول لتسوية سياسية تنهي الحرب. القرار الدولي كان أساسي، بس أيضاً كان في مطلب شعبي وسياسي لبناني بوضع حد للحرب دامت تقريباً 14 سنة. اللبنانيين تعبوا وقتها، خصوصاً بعد المواجهات داخل الطوائف بل داخل المذاهب نفسها، وكانت هيدي الحروب الأشرس وفيها تقاتل الأخوة داخل العيلة الوحدة، ارتكبت فيها جرائم حرب وجرائم ضد الإنسانية. بعد 3 أسابيع من التفاوض وقع 59 نايب ب 24 تشرين الأول 1989 اتفاق الطائف أو ما سمي بوثيقة الوفاق الوطني. ب 7 تشرين الثاني 1989 انتخب النائب روني معوض رئيس للجمهورية، بس تم اغتياله بعد أسبوع ب 22 تشرين الثاني، ورح ينتخب مكانه الرئيس الياس الهراوي. مع هيدي الأحداث بدأت مرحلة ما بعد الحرب أو مرحلة الوصاية السورية يلي كانت بالنسبة لكتير من اللبنانية احتلال استمرت خلاله انتهاكات حقوق الإنسان من توقيف واعتقال تعسفي وإخفاء قسري وتعذيب واغتيالات. انتهت الحرب؟ لم تنتهي، بل استمرت بوسائل أخرى. بعد قرار إسقاط الجنرال عون وسيطرة النظام السوري على لبنان، رح يتبنى المجلس النيابي اللبناني قانون العفو رقم 84 الصادر ب 26 آب 1991 يلي منح عفو عام عن الجرائم السياسية المرتكبة قبل تاريخ 28 أذار 1991. بس قانون العفو استثنى الجرائم المرتكبة ضد قادة سياسيين أو دينيين أو دبلوماسيين أجانب، أو الجرائم المحالة على المجلس العدلي يلي هو محكمة استثنائية بتنظر بالجرائم يلي مجلس الوزراء بحيلة لإلها، وبتكون جرائم تستهدف أمن الدولة وجرائم بتخل بالسلامة العامة. مع تبني قانون العفو كجزء من التسوية لوضع حد للحرب، بيّنت ملامح السياسة اللي رح تتبعها الحكومات المتعاقبة ما بعد الطائف: نسيان الحرب ومآسيها وتهميش الضحايا. العدالة الانتقالية لم تكن مطروحة. طلب من اللبنانية إنه ينسوا ويطووا صفحة الحرب بس من دون ما يقرأوها. فهموا اللبنانية إنه إذا بدهم سلم بدهم ينسوا الحقيقة، وإذا بدهم استقرار بدهم ينسوا العدالة. واليوم بعد أكثر من 30 سنة على النهاية الرسمية للحرب الأهلية ما في استقرار ولا سلم ولا حقيقة ولا عدالة. قانون العفو كان غير مشروط، أي ما تضمن أي اقتراح أو إشارة لآليات أو إجراءات مكملة أو بتعوض عن غياب المحاسبة الجنائية كمبادرات المصارحة والمصالحة مثل بأفريقيا الجنوبية، أو الاعتذارات العلنية.
تم التطرق إلى عودة المهجرين لبلداتهم، بس ما انذكر أي شيء بخصوص آلاف المفقودين والمخفيين قسراً. مع العلم أنه قانون العفو اعتبر جرائم الخطف ضمن الجرائم المستفيدة من العفو، بس أعلن بالمقابل أنه الجرائم المستمرة والمتمادية ما بتستفيد من العفو. وعلى هيدا الأساس أعلنت لجنة المخطوفين والمفقودين بلبنان أنه قانون العفو لا ينطبق على جرائم الخطف يلي بتعتبر جرائم مستمرة. وبيذكرنا المحامي نزار صغية أنه هيدا رح يفتح المجال أمام محاكم لاستبعاد قانون العفو بحالات إخفاء الأشخاص يلي ما نعرف مصيرهم. القضية الأبرز يلي نظرت فيها محكمة لبنانية بين 2003 و 2013 هي قضية خطف محي الدين حشيشو، يلي لم تصدر من محكمة فيها أي قرار بينصف عائلته وبيحاسب المسؤولين عن خطفه بصيدا ب 15 أيلول 1982. مقايضة السلم الأهلي بحجب العدالة وطمس الحقيقة ما نجحت ببناء السلام الحقيقي والإيجابي ودولة القانون والدولة العادلة. لا يزال لبنان بيعاني حتى اليوم من تداعيات قانون عفو 1991 يلي تبعه قانون عفو عام ب 2005 يلي مأسست لثقافة الإفلات من العقاب بلبنان من أعلى الهرم لأسفله. وبدل محاسبة مجرمي الحرب باستثناء قائد القوات اللبنانية سمير جعجع يلي انحكم عام 1994 وسجن حتى الإعفاء عنه عام 2005، تم مكافأة المرتكبين بمناصب بالدولة وبمؤسساتها الإدارية كما العسكرية. فغياب المساءلة أو على الأقل عدم السماح للمرتكبين بتبوء مراكز بالسلطة، مثل ما بتعرفوا العدالة الانتقالية بنحكي عن فحص أهلية الموظفين، وهيدا كان دليل إضافي على غياب الإرادة السياسية بحل عادل للنزاع بلبنان بياخد بالاعتبار حقوق الضحايا وبيحاسب الجنات. على فكرة انتهت الحرب بمقولات هي أشبه بأساطير مثل لا غالب ولا مغلوب، عفى عن ما مضى، وكلنا ضحايا وكلنا مرتكبين، كلها مقولات مزيفة هدفها منع اللبنانيين والضحايا بشكل خاص بالمطالبة بحقوقها، بحقها بالمعرفة وحقها بالعدالة وحقها بجبر الضرر وحقها بضمانات عدم تكرار العنف. الملف الوحيد يلي تعاملت معه الدولة من منظور العدالة الانتقالية كان إنشاء وزارة المهجرين عام 1992 وصندوق المهجرين للتعويض عنهم. بس معالجة هيدا الملف كانت منقوصة لأنه ميزت بين الضحايا واتسمت بالزبائنية والفساد، وفي بعض الحالات تم مساواة الجلاد بالضحية، حيث تم تسليم إدارة الملف لأحد المسؤولين الكبار عن التهجير خلال الحرب من خلال إدارته لوزارة المهجرين وصندوق المهاجرين لسنوات طويلة. كما تم دفع تعويضات للضحايا بس أيضاً لأشخاص ومجموعات كانت مسؤولة عن التهجير أو عن مصادرة البيوت وغيرها من الانتهاكات، وهيدا جعل حل القضية قضية النزوح، ومن بينهم من كان ضحية القتل والإخفاء القسري، حل غير عادل بالنسبة لهم وشعور الكثير منهم بالغبن وعدم الإنصاف. وهيدا لأنه مسألة المصالحة تعتبر غير مكتملة من دون مصارحة، والعودة للقرى والبلدات غير مرضية من دون اعتراف صريح بالمعاناة وجبر الضرر يلي بيشمل كل الحقوق مش بس التعويض المادي. وكتير من الناس قالوا إنه التعويض المادي أسكت الضحايا تما يطالبوا بحقوقهم كلها. أما مفقودي ومخفيي الحرب فالدولة ما سألت عنهم وما أنصفت أهاليهم من خلال الكشف عن مصير أحبائهم، بس الأهالي ما سكتوا، طالبوا وناضلوا وتظاهروا ودقوا أبواب وصرخوا وتبهدلوا، بس ما سكتوا. خسروا الأغلى عندهم وما كانوا خايفين يطالبوا بمعرفة الحقيقة حول مصير المفقودين والمخفيين. ورح نخصص الحصة 5 لنضال الأهالي ومعاناتهم ودعم المجتمع المدني لهم اللي ساعدهم للوصول لقانون 105 بتشرين الثاني 2018.
وبفضل هيدا النضال يلي بدأ خلال الحرب ومكمل حتى اليوم، قدروا الأهالي يحصلوا على إجراءات حتى لو لهلأ ما أعطتهم يلي بدهم إياه، يرجع يلي بحبوه. لكن الضغط يلي مارسوه بعد الحرب أعطى بعض النتائج من ناحية الاعتراف بقضيتهم ومعاناتهم، وهيدا بيعتبر شكل من أشكال جبر الضرر. الحملات يلي قاموا فيها بمنتصف التسعينات وبدءا من العام 2000 أجبرت السلطات اللبنانية على إنشاء لجان تقصي حقائق للكشف عن مصير المفقودين. قبل إنشاء اللجان قام المجلس النيابي ب 15 أيار عام 1995 بتعديل القانون رقم 443 المتعلق بالإرث، فتم خفض مدة الاختفاء لإعلان الوفاة إلى 4 سنوات بالنسبة للمسيحيين والمسلمين باستثناء الدروز. من خلال هذا الإجراء اعترف المشرع بالمعاناة النفسية لعائلات المفقودين، لكن لم يرضيهم لأنه معاناتهم مرتبطة بعدم معرفة المصير، وما بيريح العائلات إعلان الوفاة من دون دليل. وولد هيدا القانون شعور أكبر بالظلم، وأدى أحياناً إلى انقسام العائلات حول توفية المفقود. هيدا مع العلم أنه فئة محدودة جداً استفادت من تعديلات قانون الإرث. وعانت النساء وخصوصاً زوجات المفقودين من فقدان أو إخفاء أزواجهم، إن من الناحية النفسية والعاطفية أو العملية والمعيشية أو الاجتماعية بمجتمع محافظ، وأيضاً بيميز بين الرجل والمرأة بالقانون والحقوق كما بالممارسة والعادات، في حين أنه غالبية المفقودين والمخفيين قسراً هم من الرجال، ومنهم رب لعائلة ومعيل لها، مما أجبر العديد من الزوجات العمل أو الاتكال على عائلتها أو على عائلة زوجها بظروف أحياناً قاسية جداً. كما اضطر الأولاد الأكبر سناً من ترك المدرسة والعمل إلى ما هنالك من الصعوبات لازم ناخدها بالاعتبار لما ما نضع برامج جبر الضرر بالمستقبل للتعويض عن ضحايا الفقدان والإخفاء القسري.